السلام عليكم إخوان أخوات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير إن شاء الله. مزيان. في الفيديو اللي فات طرقنا الكونت دو برودوي دو شارج سي بي سي، عرفنا الفرق بين لي شارج و لي برودوي والكلاسيفيكاسيون ديالهم، وعرفنا كيفاش كتكون البريزونطاسيون ديال سي بي سي. شفنا بريزونطاسيون سامبليفيي والبريزونطاسيون نورمال. يعني حنايا كما قلنا غادي نبقاو نخدمو البريزونطاسيون نورمال ديالنا العاديه. داكوغ سا مارش. دابا جينا نخدمو واحد لا سيري دي زيكزيرسيس باش نفهمو كتر هاد السي بي سي هذا. دونك مزيان، غادي نبدا بالاكزيرسيس نيميرو 1. انا هنايا السي بي سي كنت ديجا موجدو، يعني متراسيه. داكوغ. هنايا ليكزيرسيس نيميرو 1 شنو عطاونا؟ قالوا لنا لونتربريز فيلون بروموسيون immobilière a réalisé les opérations suivantes au cours de l'exercice 2019. فوالا عطاونا واحد لونتربريز فيلون، لاكتيفيتي ديالها هي يعني واحد البونسيون موبيليير كتبني وكتبيع في الطيور. دارت هاد ليكستري، يعني عطاونا واحد ليكستري ديال لي زوبيراسيون ديالها في 2019. دونك مزيان. شنو هو الطرف؟ هو بريزونتيو السي بي سي د لونتربريز فيلون او 31 ديسمبر 2019. داكوغ. اول حاجه غادي نديروها هنا هي نمشيو نداطيو هاد السي بي سي هذا، نداطيو ضروري اول حاجه نبداو بها. دونك غادي نديرو سي بي سي de l'entreprise Filon au 31 décembre 2019. فوالا. هنايا غادي نبقاو هاد ليكزارسيس غادي نبقاو نخدمو اوبيراسيون باغ اوبيراسيون ونرونجسترو في السي بي سي ديالنا. وكما قلنا بالنسبه لي زيتا د سانتيز كنخدمو بلي بوست 3 شيفر. داكوغ فاهمين؟ دونك في البرومي اوبيراسيون شنو عطاونا بيمو دي سالاري 34600 درهم اون اسبيس، 66300 درهم باغ فيرمون بانكير. برافو. يعني هنايا خلصنا الخدامه ديالنا 34600 بلا كيس، يعني عطيناهم الفلوس كاش. 66300 بلا بنك. دونك شنو عندنا هنايا سيتين شارج ديكسبلواتاسيون. علاش؟ لحقاش الخدامه ديالنا خلصناهم. الكونت هنايا هي ريمينيراسيون دو بيرسونيل 61 مي حنا غناخدو غير البوست سمحوا لي 617 شارج دو بيرسونيل. هاي البوست 617 شارج دو بيرسونيل. شارج دو بيرسونيل شحال عندنا بالنسبه لشارج بيرسونيل؟ عندنا 34600 و 66300. غادي نديو الكالكولاتريس ديالنا باش نحسبوها. هادي شحال عندنا؟ عندنا 34600 زائد 66300. شحال عطاتنا؟ عطاتنا 100000. ها هي نكتبها 100900 درهم. داكوغ. هادي البروميير اوبيراسيون. دوزيام اوبيراسيون قالوا لنا اشا دو، شرينا شنو؟ 27000 ديال السيمون، 58400 دو بريك، 10200 de sable. Il a payé 30000 par chèque bancaire et le reste dans un mois. شنو درنا؟ شرينا 27000 ديال السيما، 58400 ديال الياجور، 10200 ديال الرمله. خلصنا 30000 باللابونك اللي بقى لينا يعني اكريدي. دونك هنايا اشا دو كوا؟ اشا عرفنا اشا كوا سيتين شارج هادي واحد شارج بيان. مي اشا دو كوا هنايا اوتوماتيكمون خاصني نمشي نشوف لاكتيفيتي ديال لونتربريز واش كوميرسيال ولا اندستريال. هنايا عندنا واحد لونتربريز اندستريال صناعيه كتبني الديور وكتبيعهم، يعني كتشري دي ماتيير بروميير وكتبيع دي برودوي فيني. داكوغ؟ ماشي بحال واحد لونتربريز كوميرسيال كتشري المارشونديز وكتبيع المارشونديز. دونك هنايا اشا دو ماتيير بروميير. هنايا درنا لاشا دو ماتيير بروميير. شرينا المواد الاوليه. بالنسبه لاشا دو ماتيير بروميير نيميرو دو كونط 61 21 كندخلوها في لاشا كونسومي دو ماتيير
et de fourniteurs. Achat consommé de matière et de fourniteurs 612. غادي نجي directement les charges d'exploitation ديالي غادي ندير achat consommé de matière et de fourniture. شحال عندي؟ غادي نجي نحسبها. عندي 27000 سيمون زائد 58400 دو بريك زائد 10200 صابل. شحال؟ 95600. ها هي 95600. داكور. بالنسبه للبيمون راه فين كيدخل في سميتو. البيمون كيدخل في البيلون، هادشي ما كيهمناش هنايا. Troisième opération, dernier paiement des facteurs dons et d'électricité par chèque bancaire d'un montant de 14000 درهم. هنايا خلصنا الضو الماء. شنو هو الضو؟ حتى هما دي شارج ديكسبلواتاسيون، راه ديما حنا كنخلصوا الضو الماء. النيميرو دو كونت ديال لو الكتريسيتي هي اشا دو فورنيتور نون ستوكابل 61251. دونك حتى هاد الكونت هادي داخله في البوست 612 اشا كونسومي دو ماتيير اي دو فورنيتور. يعني هنايا على هاد 95600 اللي كانت عندنا غادي نزيدو عليها 6140 ديال لو الكتريسيتي، غادي تولي عندنا 100 و 1740. يعني نبدلوها تولي 100 و 1740. دونك مزيان. هنايا علاش كتجينا صعيبه؟ لحقاش كاين لي طغافو اخرين كنديرهم قبل ما نجي ندير هاد السي بي سي هذا. المهم هنا حنا غير نعرفوا كيفاش كيتمشى هادشي صافاش. عندنا الكاتريام اوبيراسيون درنا فونت. ردوا البال، فونت ردوا البال، هنايا فونت يعني ماشي شارج، هنايا واحد البرودوي لحقاش بعنا. فونت دو ابارتمون دون superficie globale de 144 mètres carrés ب 8000 درهم لو متر. هنايا بعنا واحد جوج ديال الديور، المجموع المساحه ديالها جوج ديال الديور 144 متر مكعب، وكل متر مكعب بعناه ب 8000. الكليون خلصنا 52000 بالفيرمون بونكير، واللي بقالو حتى من بعد 10 سنين ويخلصنا. دونك حنا كتهمنا هادي. دونك هنا اوتوماتيكمون انا شنو غادي نجي ندير؟ غادي ندير 444 متر، كل متر ب 8000، يعني 144 في 8000 غادي تعطيلي 1,152,000. ديالاش هاد 1,152,000؟ ديال الفونت د لابارتمون. شنو هي لابارتمون بالنسبه لهاد لونتربريز؟ هي فونت دو برودوي فيني. فونت دو كوا؟ فونت دو برودوي فيني. فونت دو برودوي فيني النيميرو دو كونت ديالها 712 11 712 ان كونت ديفيزيونيل. مي حنا غناخدو البوست 712 فونت دو بيان et services produits. Bien, produits d'exploitation, diel vente de biens et services, biens et services produits. D'accord, شحال المونطو قلنا 1,152,000. مزيان. هنايا عندنا ليكسبيديسيون دان شيك دان مونطون دو 6700 درهم بور بيمون دو اونور دو نوتير. هنايا خلصنا بواحد الشيك 6700 درهم الاتعاب ديال واحد المحامي. هاد المحامي هذا خدام عندنا في لونتربريز؟ نو، ما خدامش. مشينا قلبنا على واحد الكابيني ديال لي نوتير وجبناه. دونك c'est quoi? C'est une charge externe. واحد charge externe على برات لونتربريز. هنايا بالنسبه لي فري نوتير كيدخلوا في لونوغير نيميرو دو كونت ديال هذا الكونت ديفيزيونيل 613 65.
دونك حنا غناخدو البوست 613 614 اوتر شارج اكسترن. اوتر شارج اكسترن غادي نجي ندير اوتر شارج اكسترن. شحال عندي في لوتر شارج اكسترن؟ قلنا 6700 درهم. داكوغ 6700 درهم. لا ديرنيير اوبيراسيون شنو عندنا فيها؟ عندنا بيمون باغ دي فيرمون بانكير دو. خلصنا بدي فيرمون بانكير شنو؟ بريم داسيرونس 72000، تاكس دي ديليتي 22000. خلصنا واحد البريم داسيرونس، خلصنا لاسيرونس ديالنا، وخلصنا واحد الضريبه. بالنسبه للبريم داسيرونس حتى هو عندنا في لونتربريز؟ نو، كنمشيو برات لونتربريز كنقلبو على واحد لاجونس ديال لاسيرونس وكنقطعو لاسيرونس ديالنا، حتى هي كتدخل في لي زوتر شارج اكسترن. داكوغ، اوتر شارج اكسترن. نيميرو دو كونت ديال بريم داسيرونس هي 6134. 6134. مي حنا قلنا غادي ناخدو البوست اوتر شارج اكسترن. حنا ديجا كان عندنا في البوست اوتر شارج اكسترن شحال كان عندنا؟ كان عندنا فيها 6700 ديالاش؟ ديال لا نوفير. غادي نزيدو عليها لاسيرونس 72000، غادي تولي عندنا 78700. 78700 صا مارش مزيان. شنو عندنا اخر؟ قالنا واحد تاكس دي ديليتي، خلصنا واحد الضريبه. الضريبه لي تاكس دي ديليتي النيميرو دو كونت ديالها كونت ديفيزيونيل 616 11. مي حنا غناخدو ديريكتومون البوست 616 امبو اي تاكس. امبو اي تاكس شحال عندنا؟ 22000. عندنا 22000 لامبو اي تاكس 22000. دونك سي بون، سالينا لي زوبيراسيون ديالنا كاملين. دابا نجيو ديريكتومون شحال عندنا في التوتال ديال لي برودوي ديكسبلوطاسيون. هي هذيك عندنا 100 مليون و 152 الف. ما عندناش شي حاجه اخرى من غير لي فونت ديال لي دو ابارتمون. بالنسبه لي شارج ديكسبلوطاسيون نحسبوهم. عندنا 101,740 زائد 100,900 ديال شارج بيرسونيل زائد 78,700 زائد 22,000 ديال لامبو دي ديليت. شحال عطاتنا؟ 303,340. ها هي نديروها هنا اللي هي 303,340. 303,340. الريزلتا ديكسبلوطاسيون شحال كتساوي؟ قلنا هي البرودوي ديكسبلوطاسيون موان لي شارج ديكسبلوطاسيون شحال؟ 1,152,000 ناقص 303,340 شحال؟ 848,660. داكوغ. بالنسبه لي برودوي فينونسيير ما عندناش توتال، يعني ما كاينش، ما عندناش دي برودوي فينونسيير. الريزلتا دونك الريزلتا فينونسيير ما غاتكونش. الريزلتا كورون، الريزلتا كورون شحال كتساوي؟ الريزلتا فينونسيير كتكون البرودوي فينونسيير موان لي شارج فينونسيير. دونك عندنا صفر. بالنسبه للريزلتا كورون هي الريزلتا ديكسبلوطاسيون زائد الريزلتا فينونسيير. مادام الريزلتا فينونسيير زيرو دونك كتبقى هي الريزلتا ديكسبلوطاسيون 848,660. لي برودوي نون كورون لا ميم شوز ما عندناش. وبالنسبه للشارج نون كورون كذلك ما عندناش. دونك غادي نشوفوا الريزلتا نون كورون كتساوي زيرو. غادي نحسبوا دابا الريزلتا افون لامبو. الريزلتا قبل لامبو شحال كتساوي؟ كتساوي الريزلتا كورون زائد الريزلتا نون كورون. في هذه الحاله كتبقى هي الريزلتا كورون لحقاش الريزلتا كورون ما عندناش. 848,660. ما عندناش لامبو، ما عطاوناش بلي خلصنا لامبو، ما عطاوناش دي زانفورماسيون. اسمحوا لي هنايا ما عطاوناش دي زانفورماسيون لحقاش باش نحسبوا الريزلتا ابري لامبو كنديروا الريزلتا افو لامبو موان لامبو سور الريزلتا. دونك هنايا كتبقى هي هذيك 848,660. داكوغ. هنايا نكونوا سالينا ليكزيرسيس
numéro 1. غادي ندوزو l'exercice numéro 2. D'accord. بالنسبة l'exercice numéro 2 هو هذا. هذا كنت ديجا وجدت لاطراس ديالو. عطاونا هنايا le 31 décembre 2019. Le cumul des charges et des produits de l'entreprise, disons, dégage les soldes suivants. في 31/12/2019 l'entreprise ديزو عطاتنا هاد لي سولد هادو في الاخر. مزيان. طرافاي افير كيف ديما هو نبريزونطيو السي بي سي في 31/12/2019. دونك اوتوماتيكمون غادي نجي ندير سي بي سي دو l'entreprise. Quoi l'entreprise quoi? L'entreprise disons focage au 31 décembre 2019. Première opération, le premier solde اللي عطاونا هنايا achat de marchandises. عندنا achat de marchandises 675,220. D'accord. L'achat de marchandises numéro de compte ديالها هي 6111. دونك كتخلينا ديريكتومون في البوست 611. غادي ندير achat revendu. Achat revendu de marchandises. Achat revendu de marchandises. شحال فيها l'achat revendu de marchandises؟ عندنا هنايا 675,220. عندنا achat non stocké de matière et de fourniture. Achat non stocké de matière et de fourniture. Numéro de compte ديال l'achat non stocké de matière et de fourniture هي 6125. دونك كتخلينا في البوست 612. achat consommé de matière et de fourniture. automatiquement غادي نديروها achat consommé de matière et de fourniture. شحال عندي في l'achat consommé de matière de fourniture؟ عندي 12730. عندي لوكاسيون الكرا. لوكاسيون كريت غنخلص الكرا اللي كيدخل في لينا في 61 31 لوكاسيون ايشارج لوكاتيف. دونك البوست ديريكتومون اوتر شارج اكسترن بوست 613 اللي هي اوتر شارج اكسترن. شحال عندنا ديال لوكاسيون؟ عندنا 32800. ça marche. عندنا l'entretien et réparation. l'entretien et réparation 61 33 حتى هي داخله في notre charge externe. l'entretien et réparation donc directement غادي نجي ندير عندي 32800 زائد l'entretien et réparation 25400. 25400 زائد عندي لاسيرونس حتى هو كيدخل في البوست 613. لاسيرونس نيميرو دو كونت ديالو 6134. المونطو ديال لاسيرونس 18600 زائد ترونسبور 6142 حتى هو في لوطو شارج اكسترن 8700. عندي لي فغي دو بوست كي تيليكومونيكاسيون. خلاص انا الفغي دو بوست ديال التليفون وصل لابونمون ديالي شحال عندي؟ تما راه تخرب ليا الحساب هنا. قلنا اوتر شارج اكسترن عندنا اول حاجه لوكاسيون 32800 زائد لونتروتيان اي ريباراسيون 25400 زائد لاسيرونس 18600 زائد ترونسبور 8700 زائد الفريز دو بوست دي تيليكومونيكاسيون كان كشي تعاود سبحان الله 32. دونك هنايا عندنا 32800 زائد 25400 زائد 18600 ديال لاسيرونس زائد ترونسبور 8700 زائد 31400 ديال الفري دو بوست تيليكومونيكاسيون. شحال عطاتنا؟ 116900.
دونك هنايا التوتال ياع عندنا 116900. داكوغ سا مارش. عندنا واحد الباتونت كتدخل لينا في لامبو اي تاكس البوست 616 نيميرو دو كونت ديالها 616 12. دونك لامبو اي تاكس امبو اي تاكس شحال عندنا ديال الباتونت؟ عندنا 8400. تاكس اوربان تا هو تاكس اوربان كيدخل لينا حتى هي جامعه في هاد البوست هادي. دونك 8000 عندنا 8400 ديال الباتونت زائد 3820 ديال تاكس اوربان هي 12220. 12220. عندنا لي سالاري لي سالير خلصنا لي سالاري ديالنا لي سالير ريمونيراسيون بيرسونيل 61 داخله في شارج بيرسونيل 617. دونك شارج دو بيرسونيل شحال عندي ديال لي سالير؟ عندي 396800. داكوغ. لي زانتيري سور لومبران خدينا واحد لومبران من لا بنك. هذيك لومبران خلصنا عليها لي زانتيري. دونك هنايا سون كوا؟ سون دي شارج فينانسيير. لي شارج فينانسيير يعني هنايا لانتيري دي زومبران نيميرو دو كونت ديالها 63 11 داخله في البوست 631 شارج دانتيري. غادي نمشي لشارج فينانسيير ندير شارج دانتيري. شارج دانتيري شحال عندي؟ عندي 4240 درهم. ليسكونت اكوردي عندي واحد ليسكونت اكوردي فين كتدخل لينا في لوطر شارج فينونسيير. حتى هنا ملي كنبغي ندير يعني ناخذ واحد ليسكونت ولا نعطيه واحد ليسكونت ماشي كنديرها ديريكتومون من لونطوبيز، لا عندها دي زاجونس. غنمشي لواحد لاجونس خاص ديال ليسكونت وغادي ايفيكتيي هاد ليسكونت هادي. دونك ليسكونت اكوردي هي واحد الشارج فينونسيير. شارج فينونسيير نيميرو دو كونت ديالو 63 86 كندخلوه في 638 البوست 638 اوتر شارج فينونسيير. اوتر شارج فينونسيير هي اوتر شارج فينونسيير. شحال عندي في لوطر شارج فينونسيير ليسكونت اكوردي 2750. داكوغ. عندي واحد البيناليتي فيسكال. شنو هي واحد بيناليتي؟ واحد يعني الغرامه، واحد البروسي. هنايا البروسي شنو هو؟ حنا ما كناش ضاربين له الحساب. دونك سي ان شارج نون كورو، واحد المصروف غير محتمل نون كورو. يعني هنايا كندخلو في لي شارج نون كورو. بالنسبه لي بيناليتي فيسكال عندنا نيميرو دو كونت ديال لي بيناليتي نيميرو دو كونت ديالهم 65 83 بيناليتي اموند فيسكال و بينال. دونك حنا ديريكتومون غادي ناخدو اوتر شارج نون كورونت 658 البوست 658 اوتر شارج نون كورونت. غادي ندير اوتر شارج نون كورونت. اوتر شارج نون كورونت شحال عندي في هاد البيناليتي؟ 4240. 4240 حتى هي مزيان. عندنا واحد الفونت دو مارشانديز. فونت دو كوا؟ دو مارشانديز. بعنا السلعه. شنو هي؟ سي ان برودوي ديكسبلواتاسيون. فونت دو مارشانديز نيميرو دو كونت 7111 البوست 711 فونت دو مارشانديز. دونك غادي نمشي لي برودوي ديالي ديكسبلواتاسيون ندير فونت دو مارشانديز. شحال بعت؟ 1,420,600. هاهي 1,420,600. درت واحد الفونت دو برودوي اكسيسوار. شنو هي فونت برودوي اكسيسوار؟
مثلا فونت برودوي اكسيسوار بحال نقولو حنايا الكرا. انا عندي واحد الدار كنكريها ودخلني الفلوس الكرا، يعني واحد برودوي اكسيسوار. هنايا لي الفونت برودوي اكسيسوار نيميرو دو كونت ديالها 71 27، يعني 712 7 712 7 اللي كتدخل في البوست 712 فونت دو بيان اي سيرفيس برودوي. Ça marche. Vente du bien et service produit. Vente du bien et service produit. شحال عندنا 4750 4750. عندنا واحد ليسكونت اوبتوني، واحد ليسكونت دخلت لينا اوبتوني. شنو هي؟ واحد البرودوي فينانسيير، واحد البرودوي فينانسيير. بالنسبه ليسكونت اوبتوني النيميرو دو كونت ديالها 73 86 73 86 كتدخل لينا في البوست 738 انتيري اي اوتر برودوي فينانسيير. يعني انتيري، ها هي انتيري اي اوتر برودوي فينانسيير، يعني كتدخل لينا في لوتر برودوي فينانسيير لانه واحد لوتر برودوي فينانسيير المهم يعني كتدخل لينا في لي برودوي فينانسيير. برودوي فينانسيير اوتر برودوي فينانسيير. مزيان. شحال عندنا في هاد ليسكونت اوبتوني؟ عندنا 2340 2340. عطاونا هنايا شنو عطاونا؟ عطاونا واحد الستوك انيسيال وواحد الستوك فينال. ديالاش الستوك انيسيال والستوك فينال؟ ديال المارشانديز. هاد المارشانديز اللي عندنا 675220 ياك، وعطاونا هنايا واحد الستوك انيسيال اللي كان عندنا في لو 1 جانفي 2019، وعندنا واحد الستوك فينال اللي راه هو عندنا دابا في 31 ديسمبر 2019. يعني دابا خاصنا نحسبو كوا الفارياسيون دو ستوك. هنايا خاصنا نحسبو الفارياسيون دو ستوك. المهم نخليو هادي نرجعو لها نكملو. عندنا رونطري سور كريون سولدي. رونطري سور كريون سولدي ما معنى رونطري سور كريون سولدي؟ يعني واحد الكليان كنا ضربنا عليه صافي، ما كناش يعني كنا كنتسالو له واحد المقدار ديال الفلوس، ومن بعد صافي ضربنا عليه قلنا راه هذا صافي ما غاديش يرد لينا هاد لا كريونس، يمكن وقع له واحد فايي ولا مات ولا شي حاجه بحال هكا. ولكن هنا غوطري سور كريونس سولدي، هاد الكري كلنا سولديناه ورد لينا هاد لا كريونس. ما معنى؟ يعني هادي واحد البرودوي، وي لحقاش غونطري د لارجون، واحد البرودوي. مي برودوي كوا؟ برودوي نون كورون. واحد البرودوي نون كورون، واحد البرودوي غير متوقعه. هاد يعني انا ما كنتش عارف بلي غيدخلوا لي الفلوس، صافي راه كنت ضربت على هاد السيد هذا. دونك هنايا كندخلوا في لي برودوي نون كورونت. غادي نمشيو الكونت 75 85 غونطري سور كريونس سولدي 75 85 اللي كتدخل لينا في البوست 758 اوتر برودوي نون كورون. دونك غادي نمشي لي برودوي ديالي نون كورون هنايا، ندير اوتر برودوي نون كورون. شحال عندي؟ عندي 2875. دونك مزيان. دابا نوليو ليكزومبل ديالنا، ولا ماشي ليكزومبل، نوليو لهاد المساله هادي ديال الستوك انيسيال وستوك فينال. دونك هنا مادام عطاونا الستوك انيسيال وستوك فينال خاصنا نحسبو شنو؟ خاصنا نحسبو الفارياسيون دو ستوك. خاصنا نحسبو الفارياسيون دو ستوك. ديالاش الفارياسيون دو ستوك؟ خاصنا نحسبو الفارياسيون دو ستوك ولا دي ستوك دو مارشانديز. الفارياسيون دي ستوك دو مارشانديز. شحال كتساوي الفارياسيون دو ستوك؟ حنا عندنا الفارياسيون دو ستوك
كتساوي ستوك فينال موا الستوك انيسيال. يعني باش نشوفوا الفارياسيون دو ستوك ديالنا، نشوفوا شحال عندنا في لو ستوك الفارياسيون ديالو، خاصنا نشوفوا الستوك اللي عندنا دابا جديد ونقصوا منه الستوك اللي كان قديم. هنا في هذه الحاله ديالنا شحال كيساوي الفارياسيون دو ستوك؟ ستوك فينال شنو هو؟ 105400 ناقص الستوك انيسيال 92500. هنايا غادي نجيو نشوفوا شحال غادي تعطينا، غنحسبوها. دونك نشدو الكالكولاتريس ديالنا، عندنا 105400 ناقص 92500 اللي هي 12900 درهم. شنو هي 12900 درهم؟ هي واحد الفارياسيون دو ستوك. يعني هادي شنو معنيتها؟ معنيتها انه حنايا كان عندنا 92500 في الستوك، ودابا في الاخر ديال العام اللي شفنا عندنا 105000. يعني عندنا واحد الزياده، عندنا واحد ستوكاج. هنايا اوتوماتيكمون كنجيو نقولوا عندنا واحد ستوكاج، واحد المخزون عامر، واحد ستوكاج. يعني شي حاجه مزيانه بالنسبه لونتربريز. وملي كنقولوا عندنا واحد ستوكاج شنو معنيتو؟ ملي كتكون عندي واحد ستوكاج يعني واحد ديمينيسيون دي شارج. غادي ينقصوا لينا لي شارج. هنايا ديمينيسيون، كيفاش كتكتب ديمينيسيون؟ المهم واحد ديمينيسيون دي شارج. هنايا هاي واحد ديمينيسيون دي شارج عندنا. وحنايا عندنا القاعده ديالنا باش نمشيو نحسبوا البوست 611 اللي هي achat revendu de marchandises. achat revendu de marchandises شنو خاصني ندير؟ خاص ندير l'achat de marchandises moins الفارياسيون دو ستوك. يعني هادي ها هي شحال كتساوي لاشا غوفوندي، لاشا ولا هاد البوست هادي باش نديروها ديريكتومون هنا. هاد البوست كتساوي لينا لاشا دو مارشانديز موان فارياسيون دو ستوك. غادي نجيو نطبقوها هنايا ديريكت. عندنا لاشا دو مارشانديز شحال؟ 675000 كتساوي لينا 675220 ناقص الفارياسيون دو ستوك شحال خرج لينا؟ 12900. شحال غادي تعطينا؟ غادي نشدو الكالكولاتريس ديالنا نديرو 675220 ناقص 12900 عطات لينا 662320 درهم. يعني هذه هي البوست ديالنا، هذه هي الحصيله ديال البوست ديالنا 611. حنايا شحال كنا درنا ديجا؟ نشوفوا شحال كنا درنا في سميتو. كنا درنا حنا ديريكتومون لاشا دو مارشانديز لحقاش مازال ما كناش شفنا الستوك. دونك هنايا البوست اشا ريفوندي دو مارشانديز كتساوي 662320. نتمنى تكونوا فهمتوا لهاد المساله ديال الفارياسيون دو ستوك. دونك هنايا ديريكتومون مادام سالينا يعني لي سولد ديالنا غنجيو نحسبوا التوتال. شحال عندنا الفون دو مارشانديز 1,420,600 زائد 4750 ديال بنك بيو سيرفيس، هي هذيك عطات لينا 1,425,350 في التوتال ديال برودوي ديكسبلواتاسيون. بالنسبه لي شارج ديكسبلواتاسيون 662,320 زائد 12,730 زائد 116,900
116,900 زائد 12,220 زائد 396,800 شحال اللي هي 1,200,970. ديريكتومون الريزولتا ديكسبلواتاسيون اللي هي البرودوي موان لي شارج ديكسبلواتاسيون 1,425,350 ناقص 1,200,970 غادي تعطيني الريزولتا ديكسبلواتاسيون 224,380. دونك هنايا بالنسبه لي برودوي فينونسيير كيبقاو هما هادوك 2,340. بالنسبه لي شارج فينونسيير عندنا 4,240 زائد 2,750 ديال لوطو شارج فينونسيير بشحال التوتال 6,990. غادي نجيو نحسبو الريزولتا فينونسيير اللي هي البرودوي موان لي شارج فينونسيير شحال 2,340 ناقص 6,990. دونك عندي هنايا واحد البيرت في الريزولتا فينونسيير عطات لي ناقص 4,650 ناقص 4,650. بالنسبه للريزولتا كورون اللي هي الريزولتا ديكسبلواتاسيون بلس الريزولتا فينونسيير هنايا عندي الريزولتا ديكسبلواتاسيون 224,380 زائد الريزولتا فينونسيير هنايا عندي بالناقص دونك اوتوماتيكمون تولي ناقص 4,650. شحال عندي في الريزولتا كورون عندي 219,730. شفتو كان عندي الريزولتا ديكسبلواتاسيون 224 هنايا الريزولتا فينونسيير هي اللي نقصات لي لحقاش في لاكتيفيتي ديالي فينونسيير عندي بيرت دونك داكشي علاش نقصات لي سميتو. دونك سا مارش غنجيو البرودوي نون كورو كيبقاو هما هادوك 2,875 لي شارج نون كورو 4,240. نشوفو الريزولتا ديالي نون كورو اللي هي البرودوي موان لي شارج نون كورو 2,875 ناقص 4,240 اللي هي كذلك بيرت ديال 1,365 موا 1,365 درهم. داكوغ سا مارش. نحسبو الريزولتا لافون لامبون شحال كتساوي هي الريزولتا كورو بلس الريزولتا نون كورو. الريزولتا كورو اللي هي 219,730 زائد نورمالمون الريزولتا نون كورو مادام عندي هنا بالناقص كتولي ديريكتومون ناقص 1,365 كتولي عندي 218,365 في الريزولتا لافو لامبو ما عنديش دونك الريزولتا ابري لامبو هي 218,365. هنايا ماشي ما عنديش لامبو يعني ما نخلصوش نو هنايا غير مادام ما عطاوناش اما نورمالمون لو كاو عطاونا لامبو نورمالمون هنا نخلصو لامبو لحقاش عندي بينيفيس. مي هنا مادام ما عطاوناش شحال عندنا في لامبو غادي نحسبوه هنا بحال عندي صفر بحال عندي هنا زيرو مفهوم بحال عندي زيرو داكشي اللي انا يعني درت. اما هنايا الريزولتا افو لامبو كندير باش نحسب الريزولتا ابري لامبو كندير الريزولتا افو لامبو موا لامبو سور لو ريزولتا. دونك نتمنى تكونوا استفدتوا من هاد الجوج تاع لي زيكزارسيس وفهمتوا هادشي مزيان. ان شاء الله نتلاقاو في 3 اكزرسيس ان شاء الله.